اتعرفت بأذكى جاسوسة في التاريخ، شخصية واحدة بأوجه ملهاش نهاية، عاش معاها 20 سنة وأنجب منها ولد، واكتشف في النهاية إنها جاسوس. لكن لكم أن تتخيلوا إن دي مش أغرب حاجة. حضروا مشروبكم ويلا نبدأ على بركة الله. الفراشة اللي حرفيا قلبت السفارة الفرنسية، غيرت مسار الحرب الباردة كلها. بسببها المخابرات الفرنسية طردت واحد من أهم عملاء من صدمة اللي اكتشفوا عن حبيبته وأم ابنه حاول ينحته وهو مشرف في السجن، وبرضه بسبب. فلو متخيل بقى إن مراية الحب عمياء، فمعانا هنا هي أصلا اتباعت في سوق الجمعة. والسؤال هنا، مين هي الفراشة الصينية؟ وهل هي فراشة فعلا؟ وايه حكايتها اللي خلت المخابرات الصينيه تعلم على الفرنسيه وتخلي صاحبها نكته الموسم ده في 1964؟ ليه لحظه معرفه الحقيقه كانت صدمه للجميع، واللي اقل حاجه فيهم انها طلعت جاسوسه اصلا؟ كل ده هنعرفه مع بعض في اصل الحكايه. معاكم سميرة عبد الغني، ودي قناه اقرا لي كتاب. في منتصف التسعينات، أثناء حفلة كده معمولة داخل السفارة الفرنسية، التقى برنارد بوسكوريت اللي هو موظف داخل السفارة الفرنسية في بكين مع مغنية أوبرالية ملامحها جميلة وبريئة اسمها شي بيبو، ويبتدي هنا ينشأ علاقة كده ما بين الاتنين من نوع خاص. في الوقت ده تحديدا وأثناء الحرب الباردة كده، كانت العلاقة ما بين البلدان دي متأزمة بشكل كبير جدا، ويدوب بدأت تتلحلح شوية أو تتحرك شوية. لكن بالرغم من كده كان في قواعد كده عاملها الزعيم الجديد اللي هو ماوتسي وقتها بمنع اختلاط الصينيين بأي أشخاص أجانب. النقطة دي بالأخص افتكروها كويس لأنها هتكون نقطة تحول في القصة كلها. لكن خلينا كده في الأول نتعرف شوية على شخصية شي بيبو، المغنية أو الممثلة أو المدرسة، يعني هنعرف حكايتها بعدين. شي بيبو اتولدت عام 1938 في مقاطعة شاندوينغ في الصين، وخلال طفولتها اتعلمت كويس جدا اللغة الفرنسية في مدرسة كونمينغ. تخصصت شي في الأدب، ومع الوقت بدأت تتعرف في مجال التمثيل وفي مجال الأوبرا، بدأت تكتسب شهرة كبيرة جدا. واللي ساعدها أكتر على كده هو جمالها وبراءتها ونعومتها الملحوظة. أما برنارد بورسيكوت اتولد في فرنسا في 1944، التحق كده بمدارس داخلية خلال شبابه، لكن اتعرف عنه ما بين زملائه شوية إنه شخص يعني غريب الأطوار حبتين. في 1964 وأثناء وجود برنارد داخل مبنى السفارة الفرنسية في بكين، اتعرف كده على شخص قصير ونحيف وأسلوبه كده يعني هادي شوية، كان موجود داخل السفارة بحجة التدريس لأبناء نائب السفير. مع الوقت كده بدأوا إن هم يتقابلوا من وقت للتاني، ونشأت منهم كده علاقة صداقة عادية جدا. برنارد واللي كان عايش في فرنسا أجواء كده مختلفة، فيها حيوية أكتر وفيها نشاط أكتر، نشاطات كتير ممكن يعملها هناك. اتنقل للحياة في منطقة بكين اللي هي معروف عنها إنها كانت هادية جدا في الوقت ده، ومفيش احتفالات ومفيش أنشطة كتير ممكن يمارسها. فكان لقائه مع صديقه الجديد ده كانت حاجة مميزة وممتعة شوية بالنسبة له. في واحدة من لقاءاتهم بدأ صديقه يحكي له قصة عن قصة الفراشة، يمكن تكون حقيقة أو اختراعها، ده اللي هنعرفه مع الوقت. واللي حكى له فيها عن الأب اللي عيلته كانت متشددة لدرجة إن هم كانوا عايزين أبنائه يكونوا ولد، فلما أنجبت مراته بنته ولأن هو كان عايز يحتفظ بعيلته ومش عايز يسيبهم، فقرروا إن هم يخفوا الخبر ده عن الجميع. فعاشت البنت على إنها ولد، بتتكلم زيهم وبتلبس زيهم، والمجتمع كله عارف إن هي ولد. وتنتهي القصة بالنهاية اللي أغلبكم توقعها، يكتشف الجميع إن هي بنت، وده بسبب حبها لشخص اتعلقت بيه، فتنتهي القصة بنهاية مأساوية. طب إحنا بنحكي القصة دي أصلا ليه؟ عشان يفاجئ الشخص ده برنارد بإن بطل القصة دي هو أصلا الشخص اللي بيحكي له القصة. وهنا يحصل كده استلطاف أو جو مريح ما بين الطرفين، كأن برنارد كان منتظر الخطوة دي عشان خاطر يقرب أكتر من الشخصية اللي هو اتعرف عليها، اللي هو أصلا بالفعل كان بيشعر ناحيته براحة في الكلام. فيبتدي شكل الموضوع ياخد منحنى تاني تماما، ويبدأ الشخص ده يعزموا على حفلة أوبرالية، ويحضر هنا برنارد الحفلة الخاصة بشي بيبو، ويبتدي هنا يشوف شي اللي كانت مرتدية ملابس نسائية، امرأة بالنسبة له جميلة ورقيقة جدا، يشوفها من زاوية تانية تماما، ويبتدي هنا تنشأ بينهم علاقة كده يعني من نوع خاص. لكن وبالرغم إنها عرفته كل الحقيقة،
إلا إنها مازالت بتظهر قدام الجميع بلبس الرجل اللي الجميع اتعود عليها بيه، وده حفاظا على السر اللي احتفظت بيه والدتها قصاد الجميع بإن بنتها اللي هي أنجبتها هي ولد. ونوصل هنا ل 1965 وهو الوقت اللي انتهت أصلا ميعاد بعثة برنارد في الصين، ويضطر إن هو يرجع مرة تانية لفرنسا. في اللحظة دي بالأخص بتخبره شي بإنها أصبحت حامل. هنا بيقول لها برنارد إنه هيرجع لها مرة تانية، وبعد ما تعدي 4 سنين بيرجع فعلا برنارد مرة تانية وبيوفي بوعده وبيرجع لبكين بصفته أمين أرشيف السفارة الفرنسية. لكن في الفترة دي كانت الصين كده حصلت فيها تغيرات كتير، خصوصا بعد ثورة ماوتسي اللي اتكلمنا عنها، واللي أصبح المواطنين الصينيين ممنوعين تماما بإن هم يختلطوا مع أي أجانب إلا بموافقة الحكومة نفسها. لكن بالرغم من كده برنارد كان مصر ان هو يوصل لحبيبته وابنها اللي قالت له ان هو حامل فيه قبل ما يسيبها ويسافر. واخيرا يتقابل برنارد مع شي وتقول له وقتها انها فعلا انجبت ابنهم بعد سنة واحدة من مغادرته، ولانه هو بيحمل كتير من الملامح الاوروبية انها خافت عليه اضطرت انها ترسله لمكان بعيد شوية كده على الحدود الروسية. تقبل برنارد الفكرة وقعد لسنوات طويلة ما يشوفش ابنه تماما، لكن علاقته بشي كانت مازالت مستمرة، وكان بيقابلها كده ما بين الوقت والتاني. كانت بتختفي لفترات طويلة جدا وترجع مرة تانية بحجة ان طبعا هي ما ينفعش تقابله ولا يكون اصلا ليها علاقة بيه، لكنها كانت بترجع تظهر مرة تانية. فكانت العلاقة ما بينهم مذبذبة للدرجة اللي خلت برنارد يتعلق بيها اكتر. تبتدي هنا تظهر شخصية جديدة معانا وهي شخصية الضابط كانج في، واللي ظهر كده في حياتهم أثناء لقائهم في مرة من المرات، على اعتبار إن غير مسموح باللقاء ده تماما، وعشان يفضل يستمر في لقائه مع شي يتعاون معاهم ويوصل معلومات للمخابرات الصينية. في البداية شي كانت بتتبع كده أسلوب معين، وهي إن دايما لقاءاتهم كانت في الضلمة، وكانت بتهيأ له كده الأجواء إن هو يتكلم بأريحية وبراحة شديدة جدا. فكان فعلا برنارد واللي كان مصدق إن هو يتكلم بشكل عادي، وكان متخيل ان شي بعيدة تماما عن كل شيء. ولحد اللحظة اللي قابل فيها الضابط كان مازال متخيل انها ملهاش اي علاقة باي شيء ابدا، وان هي كمان مضطرة ان هي تتعامل مع الموقف حفاظا على حياة ابنهم وحفاظا على حياة برنارد وشي نفسها. اما في الوقت اللي بدأ يظهر فيه الضابط اللي اتكلمنا عنه، فكان العرض المقدم وقتها ان تستمر العلاقة وفي نفس الوقت يحافظ على حياة ابنه ونفسه والشيء اللي هو اصلا بيحبها، في مقابل ان هو يقدم اي معلومات. بالفعل بدأ برنارد يتعاون معاهم يقدم معلومات، ولأن هو كان قادر يوصل لمعلومات دقيقة جدا داخل السفارة، فكان بيوصل معلومات يعني ليها دقة عالية جدا وقتها. لحد ما نوصل هنا ل 1973 وهو الوقت اللي بدأوا يسمحوا لبرنارد بأن هو يشوف ابنه. وهنا فعلا شي بدأت ترسل لابنها وفعلا جابته وتلم شمل العيلة، والأول مرة برنارد يشوف ابنه بعد 7 سنين. كانت الحجة هنا وقتها ان الصين في التوقيت ده بدأت يعني بعض الحرية اكتر، تسمح للمواطنين ببعض الحرية اكتر بان هم يتعاملوا اكتر ويكون في براح شوية في التعامل مع المواطنين الاجانب. فتلم شمل العيلة هنا لأسابيع بسيطة لحد ما يجي الوقت اللي تنتهي فيه تأشيرة برنارد، فاضطر يرجع مرة تانية لفرنسا. ورجع فعلا برنارد لموطنه وترك وظيفته كدبلوماسي أصلا، وبطريقة ما قدرت شي إن هي تتواصل مع برنارد ووصل له كده إن مراته وابنه يعني حياتهم كده شبه مهددة، وإنهم ما ينفعش يعيشوا مرة تانية داخل الصين. وهنا برنارد بطريقة ما قدر إن هو ينقلهم يعيشوا في فرنسا، وما كانش طبعا الموضوع ده سهل بالنسبة له، لكن في النهاية هو قدر يعمل كده، وافتكر ان العيلة لما تتنقل في فرنسا هما كده في امان تام. وفعلا تتنقل شي وابنها في 1982 عشان تعيش في فرنسا مع برنارد. لكن بعدها وبسنة واحدة يتغير كل الأحداث، وفي 1983 يبتدي الأمن الفرنسي يعتقل برنارد، وبعدها بكام أسبوع يعتقلوا شي بيبو. هنا بقى نقدر نقول إن بداية كل الحقائق الصادمة. والمفروض هنا إن برنارد زيه زي كل اللي قاعدين في قاعة المحكمة عرف وتفاجئ تماما بإن الشخصية اللي عاش معاها 20 سنة
وانجب منها طفل كمان هي اصلا رجل، وان الابن اللي قالت شي ان هو ابنه المخابرات الصينية هي اللي استعانت بيه عشان يقدروا يكملوا التمثيلية اللي اتعملت على برنارد وقتها. والسؤال اللي طبعا بيحضر في دماغ كل الناس اللي بتسمع القصة، هو انت ازاي معرفتش الكلام ده؟ وكانت ردود برنارد غريبة جدا وقتها، زي انه مثلا اثناء حملها كانت بعيدة عنه تماما، وكانت لقاءاتهم قليلة جدا بحكم ان هي عندها تغيرات وان هي مش متقبلة الموضوع. واثناء اي لقاء بيحصل ما بينهم كان دايما بيتم في اجواء كده مظلمة، وما كانش هو مدرك ان الموضوع بالصورة دي، لانه ما كانش متوقع اصلا ان ممكن يحصل حاجة زي كده. وده الكلام اللي هو قاله في المحكمة، واللي بسببه اصبح حرفيا سخرية ونكتة من قبل الجميع، لدرجة ان السفارة الفرنسية وقتها اتعرضت للسخرية. ازاي يحصل الموقف ده مع شخصية المفروض ان هي واعية ومدركة تماما ومثقفة وفي مكانة يعني مهمة جدا داخل السفارة؟ فكانت الاجواء كلها مشحونة على الاخر. فعلا تم الحكم على برنارد وعلى شي، لكن في داخل زنزانته حاول برنارد ان هو يخلص حياته بطريقة ما، بسبب انه ما كانش متوقع كل اللي حصل معاه، وكان مذهول حرفيا. اللي هو انت بجد مذهول ولا انت ما كنتش عارف ولا ايه حكايتك؟ الله اعلم. مع الوقت كده وبسبب علاقات دبلوماسية خرجت شي بره السجن تماما، لكن استمر برنارد لبعض الوقت. شي رفض ان هي ترجع مرة تانية للصين، لكنها فضلت عايشة داخل فرنسا مع ابنها المزعوم، وتنتهي حياة شي في 2009 وهو عمره 70 سنة. اما برنارد وبعد خروجه لما وصله اللي حصل مع شي، يعني تقبل الموضوع كده وهو منزعج جدا، وكأنه ارتاح بسبب ان هي خلاص ما بقتش موجودة في الحياة، وما كانش متخيل هي ازاي يعني عيشته في القصة الكاذبة اللي استمرت ل20 سنة، وابنه اللي ما كانش ابنه اصلا، وما كانش ابن حد اساسا، كان ابن ناس تانية استعانوا بيه وقتها. الكذبة دي كلها خلته مصدوم حرفيا، وانها وصلته يكون سخرية من الجميع. واتعرفت هنا شي وقتها بأذكى جاسوسة عرفها التاريخ، خصوصا لانها وبسبب المعلومات اللي قدرت توصل لها خلت فرنسا، واللي هي اصلا كانت قلقانة من وضع الصين، يعني تبعت لهم اسلحة وادوات كتير قوي تساعدهم على تطوير اسلحتهم، في الوقت اللي هي اصلا كانت بتحاول تتجنب ان الصين تكون قوية او ان هي تمتلك اي حاجة تزود من قوتها وقتها. شي خلت المخابرات الفرنسية تطمن للجانب الصيني تماما، لدرجة ان هم يبدأوا يتعاونوا ويرسلوا لهم اسلحة تساعدهم في البرنامج النووي. اصلا قصة عجيبة بكل تفاصيلها، لكن نقدر نستفاد منها في حياتنا العادية باننا ما نطمنش كده بكل سذاجة، ونتعامل مع الاشخاص اللي قدامنا ونحاول نشوف النقاط اللي بتعرفنا الحقيقة او بتظهر لنا بعض الحقائق. ما نخليش الصورة تكون ضبابية لدرجة ان احنا ما نشوفش الحقائق، ونتعامل مع الشخص اللي قدامنا كأنه يعني منزه ومترفع عن أي أخطاء تماما. وزي ما بندي اهتمام للعاطفة، كمان نهتم بالعقل ونستشعر كده العلامات اللي بتوضح لنا إن الشخص اللي قدامنا أو العلاقة دي فيها حاجة محتاجة إن احنا نفكر فيها مرة تانية. وبكده أكون شاركت معاكم أصل حكاية أذكى أو أغرب جاسوسة عرفها التاريخ. طبعا يسعدني جدا دعمكم للحلقة ومشاركتها مع غيركم، ولو انت جديد معانا ياريت تشترك في القناة عشان تتابع كل الحلقات الجديدة اللي بتنزل على القناة. وشكرا جدا على دعمكم في الكام حلقة اللي فاتوا، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.